السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى كاع تكونوا بخير وصحة جيدة. اليوم غادي يكون عندنا فيديو جديد، وصفة جديدة ان شاء الله، génoise، biscuit génoise chocolat. عندنا هنايا 18 ديال البيض، عندنا هنايا 486 غرام ديال الدقيق، عندنا هنايا سنيدة 540 غرام، من الأحسن تكون رقيقة. عندنا هنا poudre cacao 52 غرام، واحد شوية ديال مسحوق ديال الفانيلا كما كان، ساشيات بويض ولا كما كان. هنا خميره كيميائية اللي هي زوج ساشيات حمر الزا. هنا غادي عندنا الدقيق، غادي نزيدو مع ديك poudre cacao. هنا غادي نخلطو ديك النواشف ديالنا ومسحوق الفانيلا وخميره كيميائية اللي هي جوج ديال الساشيات حمر، ونخلطوهم هكا بال fouet تيتميلونجاو مزيان، نبقاو نخلطوه. وغادي تشوفوا هاد الوصفة احسن جينواز تشوفوه، ونتمنى كاع تحافظوا على هاد الوصفة وتجربوها وتردوا عليا في commentaire ان شاء الله. انا هادي غادي تعطيني 3 ديال ال plaques، 3 يعني 3 ديال ال plaques ديال 60 على 40. انا هنايا درت غير جوج، هادي خرجت من هنايا غير جوج ديال البسكويات ديال الجينواز 60 على 40، وعمو غادي يعمر بها ان شاء الله. يعني الكادر فيه جوج بسكويات غلاض بصح، غادي يكونوا غلاض شوية. نتوما بغيتو الجينواز يكون رقيق، هاد الوصفة تعطيكم 3 ديال الجينوازات حساب، فهمتوا؟ وديروهم رقاق باش يعطيكم 3 الطاوات. ومن الاحسن يتعبروهم كاع في الميزان، كان عندكم شي ميزان تما تعبروا هادشي كامل في الميزان ويتقسموا على 3 كل plaque، تقريبا تعطيكم ديك 650 غرام 700 غرام يكون رقيق. بغيتو ديرو غليظ كيما درتو انا، ديرو غليظ يعني طاني جوج بلايك غلاظ، وفي ال carré يعني غتعمرو غير على حساب جوج في المونتاج ديرو جوج، ولا تقدروا تعمروا به اي حاجة، فهمتوا؟ تقدروا ديرو هكا مدور، تعطيكم هذه على حساب جوج مدورين وتقسموهم على جوج، يعني تقطعوهم حتى طيب وتقسموهم على 3 ولا. هنا نديرو البيض والسكر يتمونطاو يطلعوا حتى يتضاعف الحجم ديالو، يولي اللون ديالو باش كنعرفو بلي طلع كيولي اللون ديالو بيض، فهمتوا؟ كيتغير اللون ديالو، كيتضاعف الحجم ديالو، فهمتوا؟ وندير واحد الرشه ديال الملح معاه يطلعوا كيتبلونشا. هنا راه طلع، نبقاو شي واحد يخوي لكم شنو في المنزل ديالكم ولا شي حاجة، ولا تبقاي تخوي نتيا على 3 الدفع، تخوي بشوية بشوية وتخلطي، وتخلطي من التحت للفوق، من التحت للفوق حتى يتجانسنا الخليط ديالنا. ومن بعد غادي نديرو في ال plaque ديالنا ان شاء الله، وغير بشوية نخلطو حتى يتمنوجا داكشي مزيان، تخلطو من التحت للفوق، من التحت للفوق، خاص شي ما كتكون فارينه لتحت ديالنا، الخليط ديالنا كيهود لتحت، يعني من الاحسن ما يبقى حتى حاجة، فهمت؟ يتخلط مزيان، تمنوجا مزيان، ونروحو معاه غير بشوية بشوية. انا هنا ما عنديش يعني spatule ديالو، خدمت غير spatule ديال اليد، درت ليدي كما كتشوفوا السلوفان وخلطت باليد. من بعد ما خلطناه دابا نمشيو نقادو ال plaques ديالنا، ومن الاحسن نقادوهم قبل، فهمتوا؟ يعني ندير شوية الزبدة هكا في الجوانب، وغادي ندير papier cuisson ولا مانيلا. انا درت هنايا غير مانيلا، درت papier cuisson، اللي ما عندوش papier cuisson يدير غير مانيلا، كاغط glacé كما يقولوا، هذاك هو اللي ديرو. صافي هنا درت papier cuisson ديالي، سقتو بالزبده. يعني من الاحسن ديروا الزبدة، اللي ما عندوش هكا شوية الزبدة ولا يدير شوية الزيت، وغير باش يلصق داك papier cuisson ولا مانيلا وصافي. غادي نبدي نسرح الجينواز ديالي طاوه، احسن جينواز غادي تشوفوه في حياتكم، ونتمنى ان شاء الله تجربوه في اقرب وقت كما نقول وتردوا عليا. وهاد الوصفة حافظوا عليها، حافظوا عليها، فهمت؟ يعني احسن جينواز درتو سبحان الله، جا رائع رائع ما شاء الله. ومازال ان شاء الله في الفيديو القادم ان شاء الله نوريكم المونتاج باش مونطيتو. درت forêt noire، forêt noire واش كتعني غابة السوداء. غادي نطيبوه في 180 10 دقائق، شو كيجا هائل ما شاء الله. وما تنساوناش بالدعم والكومنتيرات. حفظكم الله، الى حلقة قادمة ان شاء الله.